شاخر يومي خلال النوم، وهو عنده تأثير في النعاس أثناء النهار اللي يكون عنده غير ما عندوش تبرير. هذا التبرير هذايا اللي نشوفوه هو واحد اللي ما يقدرش عنده اضطرابات في النوم، ما يقدرش يرقد خاطرش يسهر، يقدر يكون عنده نعاس في النهار. ولكن واحد اللي يرقد في ساعته وينوض في ساعته ولكن يشوف باللي النوم هذايا غير مريح، عنده علاقة فرضيا بمتلازمة نقص تنفس. وهذه هي كما نشوفوا في الانسان، في الشخص هذا اللي راهو راقد، عندها علاقة مع الشعوب الهوائية العلوى التي تكون فيها تسديد. الأسباب كثيرة اللي باش يكون تسديد جزئي أو تام للشعوبات الهوائية العلوى. أسباب فيها البدانة، واحد اللي يكون عنده سمين أكثر يقدر يكون عنده تسديد في الشعوبات هذه. كاين انسداد الأنف، عنده علاقة مع دي غينيت الرجيك، تسمى التهاب في الأنف في هذه الالرجي، وين التسديد هذاك يقدر ينقص في التنفس. كاين تضخم اللوزتين، الكراجم كما يقولوا بالهضره بالدرجه تاعنا. وكاين ثاني دي مالفورماسيون في لا مانديبل، تشوه الوجه وشذوذ الفك السفلي اللي يقدر يكون في خفيف ولكنه عنده اثار في جوده النوم. حنا دوك نشوفوا باش نفهموا دو فيديو. الاولى هنا نشوفوا بلي خلال النوم الشعوب الهوائيه تقدر تكون مستجده، وهنا تقدر تؤدي الى تاثير فيه عنده علاقه مع نقص الاكسجين في القلب، الذي يؤدي الى القلب اللي يولي يكثر في الانضباط في النبضات تاوعو. وكاين دماغ اللي يكون عنده نقص في الاكسجيناسيون تاعو في الاكسجين. وكاين ارتفاع نسبه السي او 2 ليبركابني في الدم. وهذا التاثير هذا يقدر يؤدي الى مشكل في الضغط الدموي، ارتفاع الضغط الدموي، ولا اللي عنده الضغط الدموي عدم تحكم في لي زوبجيكتيف تونسيونيل. وهذا اللي نشوفوا فيه هنايا. كاين هذا خلال النوم، ولكن كاين تاثيرات في الحياه اليوميه. اذا نشوفوا الفيديو الاخر نفهموا باللي في المحلي في النسبه او نيفو كما يقولوا في الشعوب الهوائيه العلوى، نشوفوا باللي عندها علاقه مع اللسان. كي يكون واحد راقد على ظهره، كاين اللسان اللي نورمالمون يخلي الهواء يجوز كما هنايا في الحاله العاديه. اللسان هدايا لي موسكل، العضلات اللي خلال النوم اللي تسمح لنا نخليو الجزء هذا السفلي يكون ليبر. هذا العضلات هذوما اللسان يقدر ينزل الى الوراء، يطيح الى الوراء، ونشوفوا باللي كاين هناك تسديد في مرور الهواء. وهذا التسديد يقدر يكون كما قلت جزئي ولا تام، يؤدي الى حلقات من انقطاع التنفس. الحلقات هذه تقدر تروح من ثواني صغيره الى دقيقه ودقيقتين. وهذا يؤدي الى انه الشخص المقاس بهذا المشكل هذايا يدير دي ميكرو ريفاي، يدير تنبيه صغير، وما يسمحلوش يلحق للنوم العميق، لو سومي بارادوكسال. وهذا اللي ياثر على النوم اللي يولي ماشي مريح. هذا يؤدي الى كما يقولوا تاثيرات على الحياه اليوميه تسمى في النهار. واذا شفنا في الصوره المواليه نفهموا بلي هذه التاثيرات هذوما تقدر تروح الى الصوره المواليه من فضلكم. لا الأخرى. هذا في التشخيص. التأثيرات هذه تروح من الشعور بالاختناق خلال النوم، ولكن صعوبة في التركيز نشوفوها احنا في الدراري الصغار اللي عندهم الشخير. يقدر يكون عندهم مردود ناقص في القرايه، وهذا عنده علاقه مع النوم اللي ما يكونش مريح. هذا التركيز هذا يقدر يقيس ثاني كما يقولوا في الخدمه. واحد يقدر يكون ما يقدرش يلحق المردود تاعو وينقص المردوديه، عندها علاقه مع النوم الغير مريح. كاين اضطرابات اخرى
تقيس كما قلنا الضغط الدموي. كاين دراسات اللي تقول باللي الشخير والمتلازمه تاع نقص التنفس ترتفع، هي عامل خطر في الامراض القلبيه والوعائيه. كاين اضطرابات تقيس في الجهاز البولي، وين الواحد يطير الماء 5 ولا 6 قطرات في النهار في الليل، عنده علاقه مع هذيك الحلقات تاع نقص التنفس. كاين اضطرابات تقدر تؤدي الى نقص تركيز ونقص تانيك لا ميموار، نقص المعرفيه والذاكره اللي تقدر تكون. كاين الناس يقول كاين عامل خطر باش بوغ لا مالادي دالزهايمر هي الشخير ومتلازمه نقص التنفس. هذا كله يؤدي الى الوقت اللي رانا فيه. على بالنا بلي كاين دراسات اللي تقول بلي كاين تاثير يومي، هذه مفروغ منها. كاين تاثيرات على لو لون تيرم، تسمى على الحياه المدى البعيد لهذا المشكل هذايا. وهو المشكل تاعنا هي كيف نشخصوه، لان ماشي واحد اللي يشخر عنده نقص تنفس ولا انقطاع التنفس. اذا شفنا في الصوره المواليه التشخيص تاعو، هي كاين اجهزه اللي تسمحنا بمستشعرات دي كابتور اللي نشوفوا راح نبرهنوا ولا نبينوا نقص الاكسجين في الدم، نبينوا نقص لا ريسبيراسيون، لي موفمون ريسبيراتوار هذوك يكونوا فيهم يحبسوا. وكاين ثانيك نقص النبضات تاع القلب اللي يزيدوا، كاع التاثيرات هذوك اللي يقيسوا. ونشوفوا باللي على حساب هذا لاباري هذا اللي يندار خلال النوم، سي لو بوليغراف هذه دو فنتيلاسيون. كاين بوليسومنوغراف على حساب عدد المستشعرات المستعمله. وكاين هنايا ممثلات اللي يسمحوا لنا باش نشخصوا هذا الانسداد هذايا. اذا قلنا باللي حكمنا على واحد باللي عنده انسداد، قلنا كاين اسباب كثيره، منها كاين دي مالفورماسيون. لهذا كما يقولوا العلاج تاعو يقدر يؤدي الى بليزيور سبيسياليتي، سي ملتي ديسيبلينير. كاين الجراح يقدر يدخل فيها، الجراح تاع الانف ولا الجراح تاع الماكسيلوفاسيال تاع الفك. كاين الجراح تاع الاسنان اللي يقدر يكون عنده علاقه مع لا موفيس فيرميتور تاع الفم. وكاين ثانيك اذا شفنا باللي ما عندهاش علاقه مع انسداد الانف ولا الكراجم ولا حاجه هكذايا، كاين انا باغي نحطوه. نشوفوا الصوره المواليه. كاين جهاز اللي هو يمد ضغط ايجابي مستمر خلال النوم. سي اون هيبر بريسيون، نحطوه على الانف، هو مغلق هذايا، ويسمح للناس كما نشوفوا هذا الشخص هذا اللي راقد به، يسمح للناس النوم مع نسبه تاع الاكسجين مناسبه خلال النوم. هذا الجهاز هذايا يستعمل كذلك في وقت اللي رانا فيه، وقت الكورونا، باش يسمح تنفس. هذا يستعملوه جهاز المرضى اللي عندهم متلازمه النقص. الربو لا ماشي كيف. نعم. الربو هو جهاز اللي يمد الاكسجين فقط. هذايا يمد الاكسجين، ولكن يمد تانيك لا بريسيون، لازم باش يقاوم هذاك الانسداد هذايا. جميل، تفضل. صح، شكرا. إذا أشكرك على هذا العرض، ولكن تنتظرك عديد الأسئلة نختصرها في أستاذ بروفيسور نزيم العرابة، هل يمكن أن يعالج مشكل الشخير وكيف؟ الشخير كما شفنا هي اللسان كي يحبط كيولي الوراء، هو اللي يقوم بالشخير. الشخير اذا كاين اللي درنا هذا الجهاز هذايا هو نقاوموا الانسداد، دونك الناس ولي ما يشخرش. اذا شفنا باللي الشخير عنده علاقه مع النغانم ولا الكراجم اللي يكونوا عندهم دي زانجينا الناس اللي عندهم دي زانجينا ريبيتيسيون، اذا نحيوهم نقاوموا الشخير. الشخير هو كما يقولوا الصوت تاع الباساج تاع الهواء، هو اللي يكون يدير صوت مرور مرور. اذا نحينا الانسداد الشخير يروح. وكما قلت انت بالك كي نحيو الشخير بالك كاين يا با بلو ديفورس ولا ينحيو بون فوالا. يقدر يكون اعراض جانبيه
هي عندها حلول سهلة. عاد الجهاز الذي رأيناه قبل قليل في الصورة فيه أجهزة تباع في الصيدليات، ما مدى فعاليتها؟ لا ما يتباعش هذا في الصيدليات، هذا يتباع في عند الناس اللي يستكلفوا بالمرضى هذا. كاين سي ان اباري ميديكال تسمى ما يقدرش يتباع في الصيدليات. لا ماشي في السبيطارات، ماشي في السبيطارات، كاين الناس يبيعوهم اللي يبيعوا هذوك لي تابليي لي بلوز. نعم. هل يمكن في إمكانية أنك تقي نفسك من الشخير؟ هي إذا كاين أسباب نقدروا نأثروا عليها حنايا، هي البدانة. إذا قلت لك بالبدانة هي ماشي عامل، هي سبب مباشر للشخير. واحد اللي ينقص البدانة تاعو، اللي ينقص في السمنة تاعو بزايد النشاط الجسمي ولا الجسدي، ولا هذاك ينقص الشخير تاعو. الشخير كاين شخير اللي ما يقدرش يؤدي إلى نقص تنفس، هو كما يقولوا تاع لو تابا لا سيجاريت. واحد اللي يتكيف يقدر يشخر في الليل، واحد يحبس ما يتكيف ينقص منه النسبة تاع الشخير. رأينا أنه فيه بين قوسين نسب للشخير، كاين اللي مثلا واحد يرقد، كاين اللي الشخير تاعو يقدر الإنسان يتحمل، كاين آخر يعني صعب جدا أنك تحمل. واحد اللي يشخر ما يسمى مزعج للناس اللي معاه، للناس الأسرة الأسرة اللي معاه. يقدر يؤدي إلى أنه يروح في غرفة وحده، يقدر يؤدي إلى كما قلت نتاع عوار جانبية كبيرة. الشخير قلت هنا المشكل ماشي في لو بروي، المشكل في صحته. هو لازم يفهم باللي واحد اللي يشخر لازم يدير تشخيص باش يشوف إذا عنده نقص تنفس، وهذا صحته هذه ماشي غير إزعاج. نعم. تقدر تروح الأكثر، كاين الضغط الدموي اللي يقدر يزيد، كاين هو يقدر يولي ينقص في التركيز، ينقص في الذاكرة، يقدر يكون عنده لا ديبرسيون، يقدر يكون عنده يولي نيرفو، يولي عصبي، يولي يقدر الحالة اليومية تاعو، التعامل مع المحيط تاعو، محيط يقدر يكون تاع خدمة ولا تاع أسرة، ولا التعامل مع المحيط يتبدل. هو ما عندوش في البال باللي عنده علاقه مع النوم الغير مريح اللي راهو. يعني بمعنى ان الشخير ممكن تكون عنده اعراض، يعني يتسبب في امراض اخرى اللي تفوت الازعاج الصوتي، اللي تفوت الازعاج صحته يديها في صحته كما يقول. ولهذا كاين دوكا توت اون سبيسياليتي في الطب جديده، سي لا ميديسين دو سومي. كاين الناس اختصاصيين غير في النوم، لان النوم احنا عندنا 30-40% من وقتنا في هذه الارض هذه نرقدوا فيه. واحد يرقد 10 سوايع في النهار على 24 ساعه في حياته كاع، عنده نص حياته هو راقد. لهذا لازم النوم تاعو لازم نعطوا له الاهميه. يعني ما هي نصيحتك انت النصيحة اللي عنده شخير في فاميلته، نقدروا ننصحوه يروح للاختصاصيين اللي يقوموا بالتشخيص هذا اللي باش نشوفوا اذا عنده بوغ افوار دياغنوستيك اسكو عنده نقص في التنفس، لانها كاين فيها حلول سهله بسيطه اللي تسمحوا يغير حياته ويغير حياه اللي عايشين معاه. ولهذا الجهاز هذا تاع التشخيص هذايا راهو تاع ميما، كاين بلوزيور سبيسياليست اللي عندهم. كاين الطب الداخلي كما احنا، كاين تاع لي بنومو تاع الرئتين تاع الطبيب المختص في امراض الرئوي اللي عندهم التشخيص هذايا. راهو في انتشار عبر الجزائر وفي العالم في جميع الاختصاصات. إذا أشكرك البروفيسور نزيم العرابة، رئيس وحدة الاستشفاء للطب الداخلي بمستشفى الأمين الضباغين هنا بالعاصمة. كنت معنا في فقرة تتهلا في صحتك، سيتكرر أكيد لقاءاتنا كل سبت في هذا التوقيت بحول الله. شكرا. شكرا بارك.